هذه قصيدة كان بدعها من الشاعر خالد رجب الزهراني، يقول في البدعة: يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لا. صدقوني ما قدرت ابعد الكوره عن الهدف، وانا قد صديت 100 هجمه وصديت 100 فاول. ماهي اول مره اتعرض لهجمه منظمه، اعرف قدراتي ولاحسبت لاحاسد ولانقادي. لكن الجمهور وش ذنبه يضيق ويحترق بلاش. انا مايحزني الا ضيقة الجمهور واتحساره، ابغى يرفع رؤوسهم بين الجماهير المعصبه، ابغى يرفع رؤوسهم بين الجماهير المعصبه. يا لا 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 يا لا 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 ابغى يرفع رؤوسهم بين الجماهير المعصبه. قلت انا في الردود: يا لا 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 يا لا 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 كم لي يرقب صاحبي يرجع ولا عود ولا هدف. أتمنى كل يوم يعود وترجع يجي وتفاول. أدري ما هو منحرف ولا يفكر في منظمه، في رضا الكل غالي بالوجود وبالثمن نقادي. أخبره قرم ولا قلبي زعول ويحترق بلاش. قلت يا ابن الناس إذا تفهم كمال أجواد واتحساره، اعصب راسك وانطلق بين الجماهير المعصبة، اعصب راسك وانطلق بين الجماهير المعصبة. يا لا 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 يا لا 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 اعصب راسك وانطلق بين الجماهير المعصبة.